بعد ما اكتسبت شهرة كبيرة على مستوى مواقع التواصل الاجتماعي يوم الأربعاء 11 يناير 2017، واللي صادف العمل بالزي الجديد لرجال ونساء الأمن، ومن خلال تسليط شوف تيفي الأضواء عليها تحت عنوان البوليسية البوغوسة. اليوم غادي نقربكم أكثر من حياة هاد البوليسية البوغوسة واللي كتنحدر من مدينة فاس. نزهة وهي فتحت لنا أبواب منزلها وأسرار كثيرة كشفتها لنا، وأجيو نتعرفوا عليها عن قرب. مرحبا بقناة شوف تيفي عندي في الدار، جيو تشوفوا الحياة اليومية اللي كنعيشها. البوليسيه ديالنا واللي تخرجت شهر 9 2015 من قنيطره، متوله في المنزل العائلة والام ديالها فرحانة بها. الحمد لله، ملي كانت صغيرة وهي الحلم ديالها هو تكون شرطية، الله يرضي عليها، الله يسمها الامور ويحفظ كاع الشرطية كلهم، الله يحفظهم. بنت مزيانه، بنت مزيانه كتقطع والديها مزيانه، الله يرضي عليها، الله يسمها الامور. كنعيش حياتي بحال اي فتاة مغربية، يعني ملي كندخل من الباب كنحيد la tenue ديالي كتولي حياتي عادية في وسط العائلة ديالي، يعني ما بين ال ménage ديال الدار، ما بين le sport، ما بين les amis ديالي، يعني حياتي عادية بحال اي فتاة مغربية. خدامه الصباح ولا ما خدامه؟ ومن بعد هاد الكويس ديال اتاي والمشحر جا وقت العمل، واجيو نلبسوا الكسيبه جديدة. وقبل ما تخرج نزهه العمل ديالها ضروري من الرضا ديال الوالدة. يلا بسلامه خويا. نزهه ككل يوم كتوجه من منزلها الى مقر ولاية انفاس على متن سيارتها، وهنا التعليمات الصارمة قبل بدء العمل. وفي مدار من زهور بمدينة فاس نزهة باشرت العمل ديالها، واجيو نشوفوا كيفاش كتعامل مع المواطنين. الصرامة والقوة صفات كتميز بهم نزهة، وهي مكونات ضرورية خاصها توفر في رجال ونساء الأمن. ايوا الله يعاونك لاله نزهة. بغيت نشير لواحد النقطة، بالنسبة للمواطنين، أن الصورة اللي كانت ديال الشرطي اللي واخدها المواطن على الشرطي، حنايا كنحاولوا باش نبدلوا هذيك الصورة. يعني الشرطي دائما هو في خدمة المواطن، حنا كاينين هنايا في خدمة المواطن. يعني الا كانت الجزر ديال المخالفات راه ماشي ضد المواطن، يعني هذه الحد من حوادث السير. وكذلك حنايا هادشي خدينا واحد التكوين على مستوى المعهد الملكي للشرطة، هو اللي كسبنا واحد المؤهلات. يعني كما كتشوفوا كنخدموا جميع الحالات ديال الطقس، سواء كانت الشمس ولا كانت الشتاء، حنا ديما disponibles. وبالنسبة كذلك للتوقيت، يعني نخدموا في الصباح نخدموا بالليل، ما عندناش مشكل. والشرطي ما هو ما مختصرش على شرطي المرور، يعني تقدر تشوفني دابا انا خدامه معاك في المرور، بلاتي شوية تقدر تشوفني شي تدخل، كذلك تقدر تشوفني في الخفر ديال شي convoi ولا شي حافلة. وكنتمناو في الاخير، كنتمنى نكون عطيت واحد الصورة جيدة على الشرطة، وواحد الصورة اللي بغاتها المديرية الأمن الوطني، بغات تعطيها للشباب، على الشرطة، على الشرطية الشابة. يعني المرأة المغربية قادرة دير كل شيء. حركتي الضوء واجي تاخذ واحد المخالفة مع نزهة. وفي اوقات العمل ما نغفلوش الجانب الانساني لرجال ونساء الامن، واللي كيتمثل في تعاملهم مع المواطنين، خصوصا منهم المسنين واصحاب الاحتياجات الخاصة. وبهذا مشاهدينا البوغوسه ديالنا كتكون سالات العمل ديالها، وكيف ما شفنا كاملين كيفاش داز نهارها، الحداقه ورضا الوالدين والتفاني في العمل. ومن خلال هذا البورتري الخاص اللي نجزاتو شوف تيفي، تحية لكل رجال ونساء الامن الساهرين على حماية المواطنين.